يلا. هذا اللي هون مشان ياخذ صورة. خلاص؟ بس كذا. هون انا مدرب كادر جديد انت تعتبر. نرجع معلش نرجع ضالين هون للمغرب. الله يهديك بابا بعد عمري خليني اياك طول لي بعمري. ماما لا تخربوا كلياتكم الله يوفقك. خلي خلي بابا يا شيل الحج. قاعد عمو. طب لازم تدعموه. محمد بدك تجيب اولادك. 4. اعطيه 3. يلا يلا يا شباب. حي على الفلاح. خذ يا أبو. يعني مشان يصور. كمان 2 ابو ساجد. كمان 2. عندي وصل. عمي هلا هدول شو؟ تعال تعال. 2 3.